السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو la vidéo نصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. البنات اللي ما اشتركتش في قناتي تدخلوا تشترك وتضغط على زر الجرس ليصلكم الجديد. كيما راكم تشوفوا يا البنات، اليوم راني في داري جديدة اللي في الجزائر. الجو راهو صاحي، البحر راهو هادي. اليوم راح نحط لكم واحد المفاجاه. يلا ما نطولش عليكم باش تشوفوها معايا وش هو هذه المفاجاة هذه. كيما راكم تشوفوا هذه المفاجاة تاعي، جبت معايا القط تاعي بيشو، عاو يدور ويشوف يكتشف، اول خطره راح يجي. كيما راكم تشوفوا هنايا او يحوس يتبع فيا. هنا كيما راكم تشوفوا هنا كيما وصلنا شوية 5 تاع الصباح، حنا هنا في المحطة تاع خروبه قاعدين نفطروا ونستناو في اسمها راجل باش يجي يوصلنا نروحو. هذا بيشو هنا في la cage حتى هو. voilà كيما راكم تشوفوا هذه هي المحطة، محطة الجزائر الخروبه. احنا كيما جا راجلي حنا في الطوموبيل، انا ركبت اللورا مع بيشو، وهنا راهي كانت 5:30 تاع الصباح، كاين واحد الجو شوية بارد، وهو راهو حاكي شاف والله مسكين تعذب معانا. على بالك حطوه مع ال bagage تاع les voyageurs لتحت وخفت عليه. من بعد كي وصلنا في نص الطريق باش نتعشاو، كي حلينا ما لقيناش، لقينا خرج من la cage، عطاني خلعه، قلت ما نعرف كيفاه خرج ولا هرب ولا كيفاه. هنا كنت تشوفوني في الطوموبيل اللي نصور فيه ما يبانش مليح، قلت لكم والله غير عطاني واحد الخلعة قد قد. ومن بعد ولينا كي زدنا عاودنا هبطنا زدنا لقينا خرج من la cage. اليوم souffre مسكين قد قد. كي وصل للدار بدا شوية يدور بدا يكتشف ولا خبطها حتى هو برقده. كملنا رقدنا حتى 10. نضت الصباح لقيت الجو شوية مليح، او هنا ينوض حتى ناض حتى هو الصباح راهو يدور حتى هو معايا كيما راكم تشوفوا. voilà كيما تشوفوا الجو كان هايل، الشمس، الجو يعني كيما قلت لكم كان هايل، الشمس وحتى البحر كان هادي. اليوم صراحة ما خرجناش، جاب لي راجلي ال thon effilé. هيا قلت اليوم نديرو غير غدا خفيف رات. هيا جبت هذاك ال thon هذاك قصيتو des tranches، درت له شوية تاع الخل وتاع الملح، خليتهم في هذاك الخل حوالي 20 دقيقة كما راكم تشوفوا هنايا، خليته حتى حوالي 20 دقيقة. ومن بعد جيت ندير له التتبيله تاعو. التتبيله تاعو شي هو، درت شوية ثوم، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية كمون خضر. حنا نعرفوا الحوت يحتاج الكمون خضر بزاف بزاف. ودرت له واحد التابل تاع الحوت، خلطتهم كل مع بعضهم كما راكم تشوفوا هنا. راح نحط الحوت نتاعي ولا الطونه تاعي في هذا la marinade هذه، ونخليها حوالي 20 دقيقة، نحطها في الفريجيدير حتى يعني تشرب مليح هذيك la marinade هذيك. من جهة قصيت البطاطا des tranches، هنايا ما لقيتش القارص، درت الخل هذا مليح بزاف بزاف بذوق الثوم كيما راكم تشوفوا هنايا. حطيته هكذا، خليته حتى يعني اشرب هذيك la marinade هذيك تاعو مليح. voilà هنا تخليوه من الاحسن تخليوه حوالي 20 دقيقة كيما راكم تشوفوا هنايا. ومن بعد هنا بديت نقليت كما تعرفوا البطاطا، يعني درنا غدا خفيف. قليت البطاطا، قليت ال thon، قليت شوية طماطم، شوية فلفل حار، شوية فلفل حلو. هنا حتى بيشو راني عطيتو la part تاعو راهو ياكل كيما راكم تشوفوا فيه هنايا. المهم كيما راكم تشوفوا هنايا راني نقلي، بديت نقلي في ال thon. هنا قليتو فوق la plaque تاع الطابونه. ومع الفلفل حلو حار، سلاطه، دلاع، المشروبات. السلطة تاعهم هايلة كما راكم تشوفوا فيها، يعني السلطة تاعهم تعجبني على كيف تكون نظيفه، ما فيها لا تراب لا والو. شوفوا كيفاه. حنا كيما راكم تشوفوا الطون تاعنا راه قريب يطيب، حنا غير يحمر شوية ونقفل عليه كيما راكم تشوفوا هنا. هنا راه طاب الطون تاعنا، دوك انا نحيه نحطو في صحن التقديم، وراح تشوفوا الطاولة تاعي من بعد. voilà كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما طاب، راهو طاب، واش راح نقول لكم، البنه ولا اروع. هذه الطابله تاعنا تاع نهار اليوم، مع يعني هذا وين جينا من ال voyage، غدا خفيف ظريف كيما راكم تشوفوا هنا، غداء صيفي كيما نقولوا هنا. ان شاء الله شهيتكم في الجنه، وانا ما عليا غير نقول لكم بقاو على خير في فيديوهات اخرى ان شاء الله.